السلام عليكم. ب 24 نيسان 1920 تجمع بوادي الحجار بجنوب لبنان كل زعماء الشيعة، الزعماء الدينيين والسياسيين والإقطاعيين إضافة لقادة المقاومة، كلهم اجتمعوا بوادي الحجار وشكل هيدا المؤتمر أول تجمع شيعي من هيدا النوع من لما ظهر الشيعة بهيدا البلد. وبعد مرور أكثر من 100 سنة على هيدا المؤتمر خلينا نحكي شوي عنه ونشوف قد في دروس وعبر فينا نستفيد منها. الفترة اللي بعد الحرب العالمية الأولى كانت فترة مفصلية بتاريخ البلد. هلا بعرف كل عمرنا بنسمع لهالجمله، بس عن جد كانت مرحله كثير دقيقه وحساسه. فكان بعده خالص الحكم العثماني اللي امتد 400 سنه، وكان العرب وبينهم اللبنانيين شاركوا بالثوره وباسقاط هذا الحكم. وبالوقت اللي كانت بريطانيا واعده الشريف حسين بمملكه عربيه من حلب لعدن، كانت كمان واعده فرنسا بتقسيم المنطقه حسب اتفاقيه سايكس بيكو واعطاء انتداب فرنسي على لبنان وسوريا. كمان كانت واعده الصهاينه بوطن قومي لليهود على ارض فلسطين. هلا ما حنفوت بتفاصيل هاي الوعود ومكر البريطانيين، بنخليها لوقت تاني. المهم المنطقة كانت مخبطة على الآخر بين الملك فيصل اللي بده يعمل دولة سورية مستقلة، وبين فرنسا اللي بدها انتداب على سوريا ولبنان، وكمان كان الموارنة بلبنان بدهم دولة مستقلة عن سوريا. هون تدخل البريطانيين ورعوا اتفاق بين فيصل وفرنسا انه بصير في اتحاد فيدرالي سوري بقيادة فيصل وبتنتدب عليه فرنسا. وبهيدا الاتفاق غدرت فرنسا بالمسيحيين بلبنان اللي كانوا موعودين بكيان لبناني مستقل عن سوريا. كان استياء الموارنة لدرجة انه البطريرك حويك اتصل بالجنرال البريطاني الليمبي وقال انه مستعد يروح على مؤتمر السلام ويطالب بانتداب بريطانيا على لبنان بشرط استقلال لبنان، لكن بريطانيا ما اهتمت للموضوع. وين اللزة؟ انه لا فيصل ولا فرنسا كانوا ناويين يلتزموا بالاتفاق. فرنسا كان بدها دعم فيصل ليقنع المسلمين بالانتداب، وفيصل كان بده فرنسا مشان يضمن الاستقلال. بطبيعة الحال كانت قدرة الفرنسيين على تنفيذ رغباتهم اكبر من قدرة فيصل. وكلنا بنعرف كيف اجت لجنة كينج كراين اللي لقت انه غالبية الشعب بايدي الحكم العربي، لكن مؤتمر سان ريمو ما نظر لنتائج هاي اللجنة واقر الانتداب الفرنسي على سوريا ولبنان. بنفس الوقت اعلن المؤتمر السوري العام باذار 1920 استقلال سوريا الطبيعية بما فيها فلسطين بمملكة بيحكمها فيصل، مع الحفاظ على خصوصية لبنان لناحية الحكم الذاتي. هذا الإعلان تزامن مع وصول الجيوش الفرنسية على لبنان اللي بلشت تنهي الحكومات العربية المحلية التابعة لفيصل. تبين إنه بريطانيا ميالة لتحقيق رغبات فرنسا أكثر من رغبات فيصل اللي بلش يجهز للمعركة اللي رح تصير مع الفرنسيين. بخضم كل هاي الظروف انعقد مؤتمر وادي الحجار بنيسان 1920، وكان مثل ما حكينا أكبر تجمع سياسي شيعي من لما ظهر التشيع بهاي المنطقة. فبهذا المؤتمر انجمع القيادة الدينية والقيادة السياسية والقيادة العسكرية بهدف رئيسي هو تحديد موقف جبل عامل من كل هاي الظروف اللي عم تمر فيها المنطقة. وكانت القرارات بإجماع كل الحاضرين وحاسمة لجهة تبني اللي صدر عن المؤتمر السوري العام، يعني استقلال سوريا الشامل بإمرة فيصل، رفض تقسيم سوريا، رفض الانتداب الفرنسي، والحفاظ على الاستقلال الإداري لجبل عامل ضمن هاي المملكة. كمان من المقررات الهامة للمؤتمر هو رفض الإخلال بالأمن وتنظيم المقاومة الشعبية لتكون ضد الفرنسيين. هيدا بيعني الحفاظ على أمن الشيعة والمسيحيين بجبل عامل وتركيز جهود المقاومة على الأصيل مش على الوكيل، يعني مهاجمة القوات الفرنسية ومش كل المسيحيين. كان المؤتمر مهم كتير لناحية توحيد موقف الشيعة ومنع دخول التأثيرات الأجنبية عليه، لكن للأسف ما التزم كل قادة المقاومة بمقررات المؤتمر، خاصة لناحية تحييد القرى المسيحية. وصار عدة مناوشات أدت لزرع الفتنة الطائفية بين الشيعة المتحمسين اللي ما التزموا بقرارات القيادة وبين المسيحيين المتحالفين مع فرنسا. هاي المشاكل اللي صارت تم تضخيمها بشكل كبير وشكلت ذريعة على فرنسا لتعمل حملات عسكرية على جبل عامل بأيار 1920. وكانت هاي الحملات نكبة كاملة أدت لحرق وتدمير عشرات القرى وقتل أهلها وسلب ثرواتها. اللافت أنه خلال هاي الحملات حاولت المقاومة رد الهجوم ووصل دعم من الملك فيصل، لكن كامل الأسعد رد قافلة الدعم وما كان واثق بقدرة المقاومة وفضل المهادنة. كانت نتيجة هاي الحملات كارثية على شيعة جبل عامل، فانقتل عدد كبير منهم وحكم على عدد بالإعدام غيابيا بين قادة المقاومة مثل أدهم خنجر وصادق حمزة، وحكم على البعض بالنفي بينهم السيد عبد الحسين شرف الدين وكامل الأسعد. وصار كل شيعي متهم وعرضة للإهانة والاعتقال. من بعدها توجهت القوات الفرنسية على سوريا ووقعت معركة ميسلون اللي انهزم فيها الملك فيصل وراح على العراق، ودخلت الجيوش الفرنسية دمشق، سيطرت عليها وثبتت الانتداب على سوريا ولبنان. وبعد أيام قليلة أعلن جنرال فرنسي غورو قيام دولة لبنان الكبير. أهمية مؤتمر وادي الحجار هو بتعاون كل مكونات المجتمع الشيعي بجبل عامل مشان يطلعوا بموقف موحد على كل الصعد. والنتائج اللي صارت من بعده بتعلمنا أنه الوحدة الشيعية أساسية وما لازم نتخلى عنها،
وإنه المقاومة لازم تكون عقلانية، والتوجيه السياسي للمقاومة ضروري حتى ما تشت أو تتطرف. كمان بيعلمنا إنه القيادة السياسية بحاجة إنه توثق بقدرة المقاومة على تحقيق الإنجازات. اليوم نحن بأمس الحاجة لنتعلم من هذا الحدث المفصلي الهام ونحافظ على وحدتنا دون مغالاة أو تقصير، وتكون هاي الوحدة منطلق للشراكة والتعايش مع كل مكونات المجتمع اللبناني.